نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم الرحيم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تعلمون. صاحب الجلال والجمال قال الشيخ الله الخالد الحافظ محمد بن الدين دار الجلالية وجميع العلماء الكرام والأسفياء ذوي المجد والإكرام والصالحين ذوي القدر والاحترام. إني لا أستطيع أن أتكلم في اللغة العربية بحق البيان لأني متعلم بالكتب الابتدائية لكن بابتداء المعقول معقول أسعى لكم بكلمات عديدة وأرجو بوسيلة إرضاء المشايخ يوسف والزلات فيه. إن الآية التي تدور بين أيديكم أمر الله تعالى فيها بعباده وعباد رسوله صلى الله عليه وسلم ونهانا بما قوله صلى الله عليه وسلم. الأمر المرجو أن الإدارة الواحدة الإدارة هو الالتزام كل من هذا ما أدى للإنسان بالأمر. مثلا أن نذكر من الوضوء إذا أراد أن يمسك الناس عليه إيجاب بأمره ومن يعمل بأمره يكون قيامه الناس يكون عاصيا. وكذلك إذا أتى تعالى من عبد وكذلك عن رسوله صلى الله عليه وسلم عنه فأمر الله بالقرآن وأمر رسوله كما الله صلى الله عليه وسلم. ومن يعمل بالقرآن وسنة سيد الأنام يكون للمؤمنين. هذا الأمر معصوم معلوم بكل نبي كما قال الله تبارك وتعالى وما أرسلنا من رسول إلا بطاعة الله لما كان إطاعة كل نبي مرسل كما ظل كتاب سيد المرسلين. كما قال